السلام خويا، كي داير؟ بخير؟ كي دايرة بنتي؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، اش اخبارك؟ الله يحفظك، بارك الله فيك. شوف، ممكن نقول واحد الحاجة قبل ما تبدا؟ سيدنا بعدا نحيد. واش طلعتي باغا تزوجي؟ طلعتي باغا تزوجي؟ اها. واخ، اولا بغيت نسولك. مرحبا. ها بيناتنا ما سمعنا حد، ياك ما دايرة شي فلتر؟ والله ما عارفه، خصنا نشوف. شوفي، راقبي. ها هو. ديريها. مزيان، تسنى، راه دابا عاد فهمت علاش الناس بعض المرات كيقول لك تسنى نتاكد. دابا مزيان. ها. أنا دايرة دابا بنتي الفلتر على لا والو. الطبيعة ديالك، تبارك الله عليك، ما شاء الله عليك. بارك هكا. الله فيك، شكرا. بغيتي تتزوجي اختي، ياك؟ مهم. بغيتي تتزوجي، واش عندك النهار؟ فين ساكنة؟ انا في امريكا، في تكساس. سلام. وطول العمر، طول العمر. هذا انتم عندكم النهار، حنا عندنا الظلام. حنا دابا عندنا 12 ونص. 12 ونص. واش دايرة بلوتوث في ليزيات؟ حيديهم باش نسمعوكم مزيان. حيدي بلوتوث، خدمي غير infrarouge. دابا مزيان. دابا مزيان. دابا مخيره. انت منين الاصل ديالك اختي؟ زوينة بالفلتر وبلا فلتر، مالكم كضحكوا؟ لا لا، شوفي، ما نسي عليا الناس، انتيا تبارك الله سكر محلي محطوط على كريمه. بارك الله فيك الفقيه. لا لا لا، اللهم لك الحمد. شوف، ما تبقايش ديها في البعض. انتيا واش انتيا معترفة براسك زوينة؟ الحمد لله، الحمد ايوا. لله. صافي، بارك عليك. ما زويناش؟ شوفي، انت من الاصل ديالك في البلاد؟ انا من اكادير، نواحي ديال اكادير. انت شلحه؟ شلحه، اه. شنو سماك الله؟ سميتي فاطمه. فاطمه، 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 شحال في عمرك؟ تقريبا دابا 35، كملت 35 في شهر 10. الله يجازيكم بخير، نطلبكم طلب، الله يرحم والدين، لما كبسوا راه التعليقات كيتبلوكاو ليا، عطونا التكبيس، الله يجازيكم بخير، الله يرحم والدين، بارك الله فيكم. فاطمه، شحال في عمرك؟ 35. فاطمة 35 عام، فين ساكنة فاطمة قلتي لي؟ دابا حاليا ساكنة في تكساس. تكساس، فين جات تكساس؟ في امريكا. امريكا، صحابني في كندا. امريكا، امريكا. فاطمة 35 عام، ساكنة في امريكا. فايت لك تزوجتي اختي فاطمه؟ مهم. مزوجه قبل. مزوجه؟ يعني دابا مطلقة. مطلقة. عندك شي وليدات؟ عندي وليدات، عندي جوج بنيتات وعندي جوج وليدات. جوج وليدات وجوج بنيات. مهم. ما بيناش عليك، تبارك الله. بارك الله فيك. يعني باينة تزوجتي بكري، ياك؟ Yeah، تقريبا فاش كانت عندي 21 هكاك، ماشي بكري. المهم عرفتي حنا الشلوح كنتزوجوا صغار، يعني 17، 18، المهم من 18 للفوق. وقولي، بغيتك تشرحي لي واحد القضيه، انتم في ميريكان كتقولوا yeah، اشنا كتعني ب yeah؟ yeah ما كنقولهاش بزاف، زعما بحال قلتي ايه تقريبا. بحال قلتي yeah. على حسب الطريقة باش كتهضر، على حسب شنو فاش كنتي كتهضر اصلا. ها. كنقولوا حتى so so so، فيما كتهضر مع شي حد كيبقى عليك so so so. so، so so، so. يعني ال so بحال بغيتي تقول بحال قلتي bref. بحال هكاك تقريبا، ملي كتهضر وكتبغي تشرح اكثر كتستعملها بحال و كتجمع بها الهضره. واخا، معنا فاطمة 35 عام، ساكنة في ميريكان، مزوجه ومطلقة وعندها جوج وليدات، جوج بنيات، الله يصلحهم لك. بارك الله فيك اخويا. قولي اختي فاطمه، ياك ما عندك شي بليه كدير شي مصيبة كحلة في فمك، شي كارو، شي شيشه، شي مصيبة كحله؟ لا لا، وما عنديش اي واحد كيكمي، ما عنديش معاه ولا تيشرب. لا، انا ما هضرت عليك. كنستعمل حتى شي حاجه، انا ما كنستعمل حتى شي حاجه، الحمد لله. الحمد لا لله. كارو. zéro بليه، الحمد لله. وقولي لي، كي دايرة مع الصلاه؟ كتصلي شوية ولا قاطعه من الجدر؟ الحمد لله، لا، الحمد لله، كنصلي في الوقت، الحمد لله. اللهم دابا لك كنصلي في الوقت. تقريبا شي عامين كنت كنصلي وكنقطع، دابا عامين، دابا هاد رمضان غنكمل عامين باش كنصلي في الوقت وكل شيء مزيان، الحمد لله. عامين، ما شاء الله، الله يتقبل منك. قولي يا فاطمة اختي، هذا الراجل اللي كتقلبي عليه انت في ميريكان، فين كتقلبي عليه؟ انا كنفضل يكون هنا في ميريكان وشوية غتكون قاصحه، انني باغا يكون في نفس الولاية اللي انا فيها. هي ديال اللي انا طالعه، حيت هذه هي الاصعب حاجة عندي وانا كنقلب. فين بغيتي يكون؟ في الولاية اللي انا فيها. اسميت الولاية اللي انت فيها؟ تكساس. طفي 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 طفي. حيت غادي تطفى ليا التليفون. انت دابا انت بغيتي في تكساس. طفى ليها التليفون. هذه اصعب حاجه. طفى ليها التليفون، طفى ليها. لا لا، معاكم معاكم، لا معاكم معاكم، غنحيد ال connexion. معانا. مزيان، معاكم. واخا، قلتي لي بغيتي حيد التليفون. الراجل كتقلبي عليه انت يكون في تكساس. اه، في ولاية ديال تكساس. واخا. بحكم ان عندي وليدات وما نقدرش نمشي لولاية اخرى. واخا، وشحال خصو يكون في عمره؟ ما بين، انا نبغي يكون كبر مني، يعني ما بين 35 ل 47. ما بين 35 و 47، واخا. كاين شي راجل هنايا في تكساس، يكتب لي انا نطلعو. الا كان شي واحد هنا في تكساس، انا غنديرو تجربه ونشوف واش عندنا الناس هنا في تكساس ولا ما كاينينش. غادي يكونوا، ضروري يكونوا الناس هنا، ضروري يكون شي عفريت هنا في تكساس، ضروري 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 مؤكد. الا كان شي واحد في تكساس وعنده 35 الفوق، الا كان شي واحد في تكساس وعنده 25 35 الفوق، شكون اللي في تكساس؟ دابا واحد دابا فين ما كان واخا يكون فين ما كان، بلا ما نقول شي منطقة باش ما يشدونيش منا يقول لك طيحتي من ديك المنطقه، راه ولاد الحرام راني عايق بكم. دابا واخا يكون فين ما كان، فهمتي، غيقول لك انا في تكساس. الا كان شي واحد في تكساس يكتب لي انا، بلاتي نشوف. ناري، عرفتي التعليقات كيفاش كيطلعوا؟ ولا انا فيها، باينة انت فيها، انت فيها. الا كان شي واحد في تكساس يكتب لي تعليق. نشوفوا هنايا الناس ديال تكساس. هاد السيدة سميتها فاطمه، عندها 35 عام، ساكنة في تكساس ميريكان، ومزوجه ومطلقه، عندها جوج وليدات وجوج بنيات، الله يصلحهم ليها، وما مبليه ما والو، الحمد لله، ما عندها حتى شي بليه، وكتصلي، هذا هو المهم. وبغات شي راجل يكون في الولاية اللي فيها هي، اللي يكون قريب ليها، يكون عنده من 35 عام ل 47 عام. كاين شي واحد هنايا في تكساس يكتب لي انا. الا كان شي واحد في تكساس يكتب لي انا. بلاتي نشوف.